مستضيفينك. بس ناولونا مي اذاعتهم. اعطونا مي يا فراس، بس نحن ما بنحب نشوفك الا رايق، الا هيك مثل ما تعودنا عليك. انا رح خلي الختام بقصيدة للاستاذ عباس، ما انت بعيد. كانه فراس عم بيقول لي قصيدة ما انت بعيد نختم فيها، بس انا اختم قبل. أنا بودع مشاهدينا قبل وبترك الختام معك أستاذ، وبين ما يجيبوا لك مي، وإذا ما لحقنا بعد الحلقة. Okay؟ ما أنت بعيد حتكون الختام معك أستاذ عباس جيجان. مشاهدينا، كانت حلقتنا لليوم مميزة مميزة، إن شاء الله يا رب بنلتقى الجمعة الجاي بحلقة جديدة بمواضيع جديدة. رافقتكم اليوم بالحلقة أنا شيرين درويش، وكل الشكر من كل كادر برنامج ظهيرة الجمعة، فراس السراي في الإخراج. مسك الختام رح يكون مع الشاعر عباس جيجان. تفضل أستاذ. ما أنت بعيد، أنت العين وأقرب من جفنها أنت، وما أنت غريب، أنت الوالد اللي يحضن بديه ولاد هو بنت، وما انت وحيد، انت الشعب كله بشيعته وسنته. من هو اللي قال لك ناسيك؟ عم ينسى القمر وقته، لو نبض القلب يتنكر دكته، بس عشقك عشق مفضوح وعشق الناس كلها مساتر وسكتة. صرت انت سبت وبرقبتي يهودي، يهم شايف يهودي يجوز من سبته. انت الفارس اللي يسبق هبوب الريح وما اظن خيل سابقته. ما انت اللي رام ترابك كحل للعين ودول ما شفت علته، ومن طينك نحن جفوف المعرسين، وكل صبح فرح من طينتك طقته. وانت الريحة تترابك ترد الروح هيل وزعفران وعنبر بشمته، ومثل تراب قاعك ما لقينا تراب يرهم للصلاة من طينته تربته. انت ينام بيك المرتضى الكرار ابو الحسنين التلوذ الناس كلها بشارته وبخته، وانت ينام بيك بكربلاء حسين الما بايع الطاغي ودنق رقبته، وانت اللي بيك ظلت شعرة العباس لما انطاح دنق للفرات وبحصه من شفته. من طلعت منك يوم طرني البين قلبي وياي ما جفت، اثاريني نسيته هناك يعدك قلبي امنته، شتلته بجرف دجله الخير ويسباح الشواطئ شربكت بكه، وامتدن عروقه بوسط ذيك القاع، ومن ماي الفرات ودجله عمته، ولما صار ينقل جدمه بين الناس اخذته وياي للكاظم على الشباك زورته. صح هسه اصبحت من وطن نيدرلاند هولند الهوية وشعري جللته، وصح تأقلمت ويا الغرب فدنوب وصرت ماصخ مثلهم والملح عفته، وصح قمت ارطن رطنهم لما يرطنون، ولسان العرب بالاعجم كسرته، لكن ما ادري شنو يصير بي من يمر طاريك، احس انك دفو تموز وسطشته، وثاريني مثل طبع النخل لو طال يرجع للاصول وتنحنش عفته. العالم لسه يوم 11 من ايلول صارت بيك سالفته، ناس تقول لازم نحتويه ونشفط البترول ونعوض الراحة ونسرق بركته، وناس تقول لازم هالحصار يدور، وناس تقول لازم ننزع اسلحته، وناس تقول خطيه اطفاله ماتوا من الجوع، وناس تقول حلو يا ما حمد ربه وشاكر نعمته، وانت بين هذا وذاك صاير شبح لليرمون، وياهو القام ضدك سددت فكته، شيل انك حلو والدول منا تغار، ما عدهم اللي عندك من مجد نلته، انت اول وطن ادم وضع جدمه عليه وقال يا الله ولنك وصله من جنته، وانت اول وطن حب النبي براهي ودعا ربه يصونه برحمته وعزته، وانت اول وطن مرسى سفينة نوح ونبي ايوب ناخت بيك راحلته، وانت اول وطن علم العالم ابجديه ويكتب التاريخ، وانت اول وطن قانون سننته، وانت اول وطن قالت للشمس يما صباح الخير ولو رادت تمسي تمسي يم قبته، وانت اول وطن ما تشبه الاوطان، ما ادري شلون ربك خالقك سبحان ربه شلون صورت العراق وبس علينا يلوق، واحنا نلوق له لما يحل وقته، ذول اهل الغدر من عندك ايش يردون؟ ياهو طاح منهم ما اجوا انت، كان جيبك موش لك لما العربي نخوك. عزيز المال هئت وهئت طشرت، شو لما انطحت ما حد اجاك وقال عد عينك، وانت جروحك ينزفن مثل دمع الشمع سكته، وبقيت وحيد مدمي بساحة البيدر، واطفالك عليك بصفك ينوحون، وانت تون ولا مثل قبل مذبوح وانت توجيت على جرحك، قمت ما اهتميت، خاف الشام تشوفك طريح ويشتف بشنته طبع بيك بكابر اكبر من الآه واكبر من غدرهم يا بخت لفته. كم غازي بغازي المر عليك وزال، وتكنس السنين مقبع بذلته، صفوا بالمزبله ويلعنهم التاريخ، وكل ذول الغزاة اشخاص راحوا والبقيت انت. تراب بلادنا يرفض قدام الاجنبي والغازي والمحتل، تراب بلادنا بس انبياء الله ساحقته، تراب بلادنا بس انبياء الله ساحقته.